السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من مطبخ أسرار سومرية رحب بكم. اليوم عندنا هذا الفيديو كيكات رأس السنة، سنة 2024. يا رب يجعلها سنة خير وصحة وسلامة ورزق على الجميع. بالبداية اشتغلت الكب كيك بألوان مختلفة، وهذه كيكة التوأم رادوها نصين بالوردي والأزرق. بالنسبة للحشوات، أنا حشيت هذه الكيكات نفس طريقتي بالفيديوهات السابقة. وهنا عندنا طريقة حشو الكيك، أما تكون حشوة الفستق أو حشوة الفراولة أو حشوة التوفي أو حشوة الكاكاو على حسب رغبتكم. أما نوع الكريمة اللي استخدمتها فكريمة شانتي وكريمة فود باد، وهمن على حسب رغبتكم. متوفرة بالأسواق هواي أنواع من الكريمات، ممكن نستعمل أي صنف منها. هذه الكيكة سويتها باللون الوردي على حسب الطلب، وبعض الكيكات لا اشتغلتهم على حسب الألوان اللي أنا اختاريتها. هذه الكيكة استخدمت بها أكثر من نوع أو أكثر من لون. أعزائي، إذا عجبكم الفيديو حطوا لايك واشتركوا بالقناة حتى يوصلكم كل جديد. وهسه راح اترككم ويا مشاهدة هذه الكيكات، إن شاء الله تعجبكم وتستفادون منها بتزيين الكيك اللي تزينونه داخل البيت. طريقة جدا سهلة وبسيطة، بإمكان أي شخص يستخدم الفورمات التزيين اللي متوفرة داخل البيت أو حتى بدون فورمات. هذه الكيكة هنا أنا استعملت اللون الأحمر ويا المروار. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة للفيديوهات، وإن شاء الله تستفادون منها. دمتم برعاية الله وحفظه.